لم يدخل لي الدرس في عقلي. أريدك أن تعاود الدرس من فضلك من لدي لكي يدخل في عقلي، لأنه لم يدخل. شوفوا أستاذة، ما تبقاش صفت لي التمارين دائما. والله يا أستاذة أنا قاع أستاذة أنا ضغط بهاد التمارين، ودابا أنا واش عندي واش 3 د اليدين أستاذة، والله إلا راني ضغط. السلام أستاذة، شنو سهلة؟ واش يا أستاذة غادي نخرجوا دفتر ديال الدار ولا ديال المنزل؟ بيا عندي دفتر المنزل ما جبتو، قاعد في الدار، حنا قاعدين مع عند جدي. السلام عليكم خويا استاذ، بخير صافا الله يبارك فيك. انا خويا ما بقاش لوح لي هذا الشيء الله يرضي عليك ديال المدرسه، الله يرحم ليك الوالدين. انا البنت بغيتي تصيفطوا ليها الدروس للدار صيفطوهم ليها الله يرضي عليك. انا ما كنعرف حتى في هذا الشيء اللي كتصيفط دابا انا والو زرق، الله يرحم الوالدين. راه كون عارف انا هذا الشيء كاع ما نصيفطها عندكم، ما بقات لوح لي حتى شي حاجه الله يرضي عليك. بغيتي تصيفطوا لي هذاك الشيء صيفطوا لي للدار، ما بغيتيش تصيفطوا لي انا كاع ما خصني بشي قرايه كاع. أستاذ، سأحط الهاتف أنه سيعمر بالشارج. سأديره في الضوء. سأديره في الشارج. سيخوى إلي يا أستاذ في 0 في 15.